قلتم وفقكم الله تعالى: السادس: إذا عطست فاغط وجهك بيدك أو بثوبك واحمد الله، فإن شمتك أحد فقال يرحمك الله فقل يهديكم الله ويصلح بالكم. ذكر المصنف وفقه الله الأدب الخامس من الآداب العشرة، وهو يتعلق بأدب العطاس، وفيه 4 مسائل. فالمسألة الأولى في قوله: إذا عطست فغط وجهك بيدك أو بثوبك. والعطاس هو صوت يخرج من الأنف مع هواء شديد، صوت يخرج من الأنف مع هواء شديد. فإذا عطس العبد أمر أن يغطي وجهه لئلا يتناثر أثر عطاسه مما يخرج من أنفه، فيغطيه بيده أو بثوبه ليحصل حبس المتناثر من أنفه عند عطاسه. فإما أن يرد ثوبه كعمامة أو طرف قميص ونحوه على وجهه مغطيا له، أو يمسك بيده على أنفه. والمختار كون الإمساك باليد اليسرى، لأن الخارج عادة عند العطاس هو المخاط، وهو مستقذر طبعا لا شرعا، لأن الخارج عادة عند العطاس هو المخاط وهو مستقذر طبعا لا شرعا. فطباع الناس تنفر من رؤيته وأثره، وإن كان غير مستقدر شرعا. والمستقدرات شرعا أو طبعا من الأذى، واليد اليسرى تكون للأذى، أما اليمنى فتكون للتكريم. والمسألة الثانية في قوله: واحمد الله، أي قل الحمد لله. ووقع في الأحاديث النبوية صيغ زائدة على لفظ الحمد، فمن اقتصر على الحمد جاء بأقل المأمور به، ومن زاد شيئا مما ورد كان أكمل في الامتثال، كالمتقدم في الحمد بعد الطعام. ومن قواعد الديانة أن السنن المتنوعة في المحل الواحد يؤتى بنوع منها تارة، وبنوع آخر تارة أخرى، ليستعمل العبد جميع الوارد من السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم، فيتحقق فيه كمال الاتباع، ويعظم أجره في إحياء السنة وحفظها في الناس. والمسألة الثالثة في قوله: فإن شمتك أحد فقال يرحمك الله، أي إذا دعا لك أحد بعد عطاسك وحمدك الله بأن قال لك يرحمك الله، فمن سمع عاطسا حمد الله قال له داعيا يرحمك الله. والدعاء بالرحمة متعلق بمن حمد بعد عطاسه، فإن عطس فلم يحمد الله لم يدع له بالرحمة. والمسألة الرابعة في قوله: فقل يهديكم الله ويصلح بالكم، ثبت هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم. والآثار المروية عن الصحابة رضي الله عنهم تدل على أن مقصود الشرع وقوع الدعاء بأي لفظ، على أن مقصود الشرع
وقوع الدعاء بأي لفظ. فصح عن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان يقول: يرحمنا الله وإياكم ويغفر لنا ولكم. يرحمنا الله وإياكم ويغفر لنا ولكم. رواه مالك في موطئه عن نافع عنه، وهو من أصح الأسانيد، وهو أصل ما اعتاده الناس في هذه البلاد من قولهم: يرحمنا ويرحمكم الله. فهذا الدعاء الجاري على ألسنتهم مروي أصله عن ابن عمر. وصح عن ابن عباس رضي الله عنه أنه كان يقول: يرحمنا ويرحمكم الله، عوض يهديكم الله ويصلح بالكم. فهذه الآثار وما كان في معناها تدل على أن مقصود الشرع وقوع الدعاء هنا، وأكمله أن يقول: يهديكم الله ويصلح بالكم. فمن دعا بغيره، ولا سيما بالآثار الواردة عن الصحابة، كان موافقا لمقصود الشرع، فلا يطلق القول بكونها مخالفة، فضلا عن أن يقال إنها بدعة. فتكاثر هذه الآثار وتنوعها يدل على أن أصل الشرع المقصود في هذا المحل هو الدعاء. وحاصل ما تقدم أن أذكار العطاس نوعان: أحدهما ذكر العاطس وهو الحمد عند عطاسه، والدعاء لمشمته بقوله: يهديكم الله ويصلح بالكم، أو غير ذلك من المأثور عن الصحابة رضي الله عنهم وما كان في معناه. والآخر ذكر سامع العاطس، وهو الدعاء له بقوله: يرحمك الله.